لو عايزه تعملي صينيه لحمه بالطريقه دي، الطريقه بتعجبك قوي كويسه. تعالي يلا ونشوف الفيديو عملنا فيه ايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ انا كنت حاطه ميه بتغلي اللي هي هتبقى شوربه اللحمه دي على فكره يعني كلها مش حمرا ملبسه. فطبعا الميه غليت وحطيت كده اللحمه، كنت غسلاها كويس قوي. وهنا انا بشيل الريم بتاعها عشان الريم ده لو سبناه بيسود الشوربه. تبتدي تلمي الريم كله كده، ما تخليش خالص. جبت بقى نوايا البلح، حطيته على اللحمه دي. لو اللحمه بتاخد منك مثلا ساعتين هتاخد ساعه. لو حاجه بتاخد ساعه سوا دي بتاخد نص ساعه عشان الوقت. وجبت بقى التوابل بتاعتها، حطيت طماطمايه وبصلايه وشويه حبهان، ورق لورا اللي هو ورق الغار، وشويه فلفل اسود. وجبت هنا بقى طاسه، حطيت فيها معلقتين زبده عشان ايه احط البصل. دي بصلايه كبيره انا فرماها، لقيتها كده محتاجه يعني ايه زي معلقتين زيت احط لها، وهديها تقليبه. هنا انا كنت فرمه راس توم وقرنين فلفل اخضر، وحطيتهم كده على البصله. انا عايزه البصله يعني ايه تدبل معايا. هحط لها بقى معلقه فلفل اسود صغيره ومعلقه ملح صغيره، وهفضل اقلب فيها لحد ما احس ان البصله دبلت معايا. ولو انت عايزه تحطي بدل الفلفل الحامي ده فلفل بارد الكوبي تخرطيه مفيش مشكله، بس احنا بنحبها يعني ايه حاميه شويه. وجبت هنا طماطميه كبيره، خرطتها مكعبات صغيره وحطيتها عليهم، وحطيتها تقليبه. وكده بحط شويه شوربه يعني بتاع 4 5 كده ايه يعني كبشه شوربه كده. وهجيب هنا معلقتين طماطم اللي هي معجون الطماطم الصلصه يعني، واديها تقليبه وهسيبها بس دقيقتين تغلي على النار. هنا بقلب فيها، حطيتها بقى كده بعد تقليبه. وبعد كده جبت لها معلقه صغيره بهارات لحمه. على فكره صينيه اللحمه دي هتعجبك قوي، الطريقه دي يعني جربيها هتعجبك، وهتلاقي ريحتها حلوه قوي وطعمها تحفه تحفه جميله. دي في الافراح على فكره بيعملوها، بس يعني ايه بتبقى على كميات اكبر، وبتبقى اللحمه متقطعه حتت اكبر، بس انا هنا عامله يعني ايه على قدنا. هنا بقى بعد ما خدت غلوه كده، هتاخد بقى غلوتين كده على النار قبل ما احطها في الفرن. بقلب كده كل الخلطة بتاعتها في بعضها كده، بقلبها كويس. والبصلة مع الثوم مع الطماطم مع الفلفل الاخضر مع التوابل كلها عاملة ريحة ما شاء الله جميلة جميلة. اللحمة هنا كانت مستوية كده وخدت سواها كله، يعني انت ما تحطيش اللحمة لما كده ايه تبقى مستوية كلها، يعني انا حطاها كده مستوية. هنا بقى جبت صينية عشان هدخلها الفرن، وهفضي كل ده بقى في الصينية. انتي بقى لو عايزة تحطي وتعملي الخلطة دي كلها في الصينية وتحطي اللحمة عادي ماشي مفيش مشكلة، بس يعني انا عملت كده ايه عشان يعني ايه نمشي الخطوات مع بعض واحدة واحدة. هجيب لها بقى ورق فويل اغطيها بيها، وفي نفس الوقت بكون مولعة الفرن يسخن، بغطيها كويس.
وكده حطيتها جوه الفرن وطلعتها. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تحطوا لي لايك وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة عشان كل ما انزل فيديو يوصلكم. هحطها بقى كده تاخد وش كده تحت الشواية تنشف يعني ايه شوية وتتحمر حاجة بسيطة. ويا رب الفيديو النهاردة يكون عجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.